كده. وقال فرعون ذروني أقاتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. يا نهار أبيض. طب كمل عدد. وقال موسى إني عزت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. الفائز حقا من صلى والخاسر من عنه تخلى. مت يا مبغض أحمد غلا قد صلينا اليوم عليه. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. نشرا لمكانته غيظا لمحارب سنته. نشرا لمكانته غيظا لمحارب سنته. رب ارحمنا بشفاعته قولوا صلى الله عليه وسلم.